السلام عليكم اخوان، الله يعطيكم العافية يا اولاد الوليد. قبل شهر صورنا هاي الكتب الثاني اجى للسلف. هاي السيارات شوفوا هاي الكتب وقاعد يمنعونا من تصوير هذا المقطع. نشرب الكيس بالكم تشوفون بعيونكم، شوفوا الحكومة قاعد تسوي، قاعد تطلع وتسلب. وهاي بس شوفوا هاي الكتب المدرسية اللي طالب محروم منها، ولي الامر يشتري من السوق السوداء واللي مثل التلف. وهذا التاريخ ماله. شوفوا هذا الكتب، شوفوا الوضع، شوفوا الوضع. الكتب قاعدة ما مكسورة من المخزن للتلف، من المخزن للتلف. بس باعوا بعيونكم. شوفوا هذا واحد من السواق وقاعد يمنعنا من التصوير، قاعد يمنعنا من التصوير. انا على مودك عمي، بس شوفوها. وهاي السيارات الحكومية قاعد تجي هنا تتلف بمعمل الحكومة. بس خلي يشوف المسؤول، خلي يشوف اي واحد بالدولة، خلي واحد. شوف هاي قدامكم وذنيته قديمات اللي صورناهن قبل فترة، صورناهن. هذني اللي نزلنهن التريلر، هاي قبل شهر، كل شهر تجي 4 5 تريلات. وهسه هذن السيارات اللي